وين الساعة 1 الحين؟ يا ربي يا كريم صبرني يا اخي. فطور الساعة 1 من اللي يفطر؟ في مطعم، في مطعم يبيعك فطور الساعة 1 الساعة. أنتم في الرياض هنا في أيادي يمينة، لعبة الرياض. أوديكم أماكن ما قد شفتوها، خليكم ترى عمرك تنبسطون، شيء يبيض الوجه على قولتهم، يبيض الوجه. طلعت وصلت الرياض، وصلت المكان اللي نبغاه بسرعة. لعبتي زحمات ومن يمين ومن يسار. لعبتي يا سعيد، لعبتي. تعرف أنا عاد يعني من يوم من خلقت وأنا في الرياض أصلا. اللي طلع السنة يلا أيام زمان، من يوم طلعت أنت في الرياض، أنت أيام أنا ركبت جاك ارتجاج فلم. ليش ارتجاج فلم؟ يا حتى ما تقوم بالوعي، تقوم بالثاني على الحين ديني الرياض. اذكر الله اذكر الله، ترى ما يحسد المال الا اصحابه. والله انك طنيخه والكفو وصلنا بسرعه، خل امس بخد يسال الهنود. والله انك كفو يا ابوي. وش سال جوجل ماب؟ خله هنا. لا ما سال جوجل ماب، انا اشوفه على طول وصلنا بسرعه. صدق. وانا انزل لكم طلبات واجيب لكم اطباق ما قد ذقتوها اصلا. ما قد ايش؟ ما قد ذقناها. اصلا نسيت يعرف قدراتي. صح. قدراتي. يعرف يطلب فنان، والله ما شفت. انت بس لو تعطيني ثقة شوي بس وتعدل من جلستك. انا جاب لك الرجال حقت هذيك اللي تختار اللي تطلب منها. ايه؟ قال وش اكثر مبيع عندي؟ وش اللي اكثر مبيع؟ لا مش يعرف يطلب هذا. وانا من يوم خرجت احسن اصناف احسن اصناف، وانت اللي جاك العام وقال وش اكثر مبيع عندي؟ لا انا شايف امي ترسل له طابور واتساب يعرف يطلب. والله اني شاك كان شفت الصحون هذه جت، والله اني قلبي يعرف يطلب. ادري انه على العموم انتم مستحيل تثقون فيا. ترسل لهم خزن في الملاحظات عشان لا رجعت تطلب. ترى صدق ما سلمت والله. شيء يا ولد يفتح النفس مع الكرك، عطها. لا انت تقول بس. عادي لو اخر عليكم وجبة العشاء ما عندكم مشكلة، ما شاء الله. افضل يا سعيد، اطباق على كيف كيفك يا سعيد. جرب يا سعيد، شوف الكبده عندك وشوف ذا، جربه في الدماغ. الله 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 الله. شوف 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 شوف، ما شاء الله. هذا مقلقل، تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. ابوي الحين تفضل. طلع السكر المبيع عندهم.